عادل المدينة، لا صلح ثورات ولا صلح ضرب ولا صلح حزن. علي زين العابدين وإخوانه كلهم قتلوا، وأبناء عمه كلهم قتلوا، وقرابته كلهم قتلوا، ومن بقي من الأنصار مع الحسين قتلوا، وأبوه الحسين قتل. وعاد ومن يشك في أن ما يحبه أبوه الحسين وعمه الحسن وأبوه علي وأمه فاطمة وجد رسول الله هو أعلم به من غيره؟ من يشك في هذا؟ هو أعرف به من غيره. عادل المدينة، لا صلح ثورات ولا صلح ضرب ولا صلح حزن، صلح تقوى، صلح استقامة، صلح تعليم، صلح زهد، صلح إنفاق، صلح إعطاء في سبيل الله، صلح قيام في الليل عليه رضوان الله، صلح تلاوة للقرآن وغوص على أسراره حتى بدا نور القرآن والسنة على جبينه وعلى جبهته، يغضي حياء ويغضى من مهابته فما يكلم إلا حين يبتسم. إذا رأته قريش قال قائلها إلى مكارم هذا ينتهي الكرم. وهذا المسلك الذي سلكه خيار آل البيت وخيار الصحابة وأبناء الصحابة وحفدتهم، وسلكه